السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم جيده يا ربي. اليوم غنشارك معكم واحد الفلوق ربيعي فواحد المنطقه زوينه بزاف بزاف كي كتشوفوا هنايا انفاس معايا المطار. مطار ديال العروين الناظور. جينا لواحد الطبيعه قريبه ليه زوينه بزاف ما شاء الله. زوينه. ايوا جينا ضاربين دويره قلت علاش لا من نسجلش لكم هاد لا فيديو. كاين فيرمات لداخل هما انفاس معايا فين كاين دوك الشجرات ديال الكاليبتوس، كاين تما فيرمات وكاين قطع ارضيه كبيره فيها الربيع، داكشي زوين الصراحه. واخا حنا جينا صايمين يعني ماشي بالضروره نخرجوا للطبيعه حتى نكونوا فاطرين ولا شي حاجه. حنا خرجنا انا والعائله ديالي ودرنا جلسنا بقينا مجمعين، يعني ابار الواحد ما ياكل ما هذا غير بقينا مجمعين. وخديت التليفون قلت نصور معاكم شويه وخليكم على فيديو. اللي عجبو لا فيديو وعجبته القناه ومحتوى ديال القناه يشترك في القناه وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي جديد عندي في القناه، وديروا لي واحد لايك للفيديو وشي تعليق محفز لا فيديو. وشكرا على المشاهدة وعلى المتابعة. خليكم على فيديو وفرجة ممتعة، ونتلاقاو في فيديو جديد في فلوق جديد ان شاء الله في منطقة جديدة.